Okay يا جماعة، عرفتوا انا وين حاليا؟ بلبنان، وكثير مبسوطة. معي محمود، ومين كمان معنا؟ فؤاد جنيد. فؤاد جنيد. لما يكون فؤاد شو يعني؟ يعني شغل نار. Yeah انتظروا شغلات كثير حلوة. ووسامو كمان. رح يخسر، رح يخسر والتريكس هلا. ومعنا نوار وباتي. باتي يا باتي. مهم قاعدين وعم نحضر اشياء كثير حلوة، وبس استنوا الاشياء الحلوة والقوية. يا جماعة اليوم فؤاد ولأول مرة بده يدوق الكبة، لا شو الكبة؟ السودا النية. قصبة، قصبة نية. يلا بسم الله، نقول يا رب. لقمة واحدة على طول. بس طيب. هي هي يا جماعة، هي. ايه ايه حديد طبعا والله. حيموت. كل كل. لا لا. والله طيبة، والله طيبة. يلا والله ما في، والله كثير طيبة، هي كلها فيتامينات. لا فرجيه طريقة الأكل هي. هي؟ أنا ما بعرف طريقتها هي. لا شلون بيساعد؟ أنت بتعرفي. بعدين بتحطي لها شغلات. أنا ما بحب هي، بحب هي أكثر. بحب السودا النية أكثر من شو هي؟ تابلت على اللبناني. وسام عمل لك؟ مش على اللبناني، على العادي العربي يعني. شو تابلة؟ لحمة كبة نية. إيه.